والله يا امي بنتك باللي بتعمله ده هتفضحنا النهارده. سامعه يا ماما؟ سامعه يا بنتي. ليه يا ابني بتقول كده؟ انت مش شايفه يا امي لابسه الفستان من امتى؟ ايوه يا ابني، بس ماله يعني؟ يا اخويا ماله بقى؟ بس يا بنت انت بطلها هبل يا امي، افهمي، الناس لسه جايين يتقدموا لها مش جايين ياخدوها، يعني يا لا. يا ابني يا حبيبي الفرحه ما بتتكررش مرتين، سيب اختك تفرح. سيبها تفرح. يا امي ماشي، ما قلتش حاجه، ما تفرح بس على الفرح. تصدق عندك حق يا حبيبي. يعني ايه يا ماما انت مصدقه؟ يعني يا حلوه زي ما سمعتي كده تقومي تقلع الفستان دلوقتي. قومي دلوقتي زي ما اخوك قال. طب والله ما قلع الفستان. يعني ايه يا امي، انا كلمتي مش هتمشي في ام البيت ده ولا ايه؟ اهدى بس يا حبيبي، هدي نفسك. يا بابا يا بنت حد مزعلك؟ قولي له لا، قولي له لا. لا يا بابا خلاص، باين مفيش حاجه. بحسب حد مزعلك ولا حاجه. جدعه يا بنت انا اجلي. بقول لك ايه يا قلب اخوكي دلوقتي؟ يا قلب اخوكي قول عايز ايه. هي البدله بتاعتي اللي انا كنت عينها للفرح فين؟ قال لك عايزها ليه دلوقتي؟ يعني علشان البسها من دلوقتي علشان الناس تشوفني شياك. وحياة امك، يعني انت كمان هتلبس البدله من دلوقتي؟ اقوم ادور على فستان انا كمان.